السلام عليكم خوتي وخواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم عند خوكم عبد الله الفلاح البسيط. اليوم جبنا لكم واحد القطعة ارضية اللي المساحة ديالها 2.5 هكتار. كما كتشوفوا القطعة ارضية هي هذه، عامرة بالاشجار ديال الزيتون، تبارك الله الشجر ديال الزيتون واجد، والارض كما كتشوفوا مسطحه، يعني ارض مسطحه، والفرشه المائية في هذه المنطقة ممتازه، مسيجه بالكامل بهاد الشوك ديال الصبار. والارض كما كتشوفوا راه غادي حتى اللور لهيه، فيها العرض وفيها الطول تبارك الله. كتوفر على عمود الكهرباء. هاد الارض هذه كتواجد بجماعة سيدي علال المصدر، قريبه للكودرون، واحد 150 متر على الكودرون. كتوفر على الماء ديال l'ONEP عند دوك الجيران، راه هما الكودرون عند ديك الدار الحمراء، كاينه واحد 150 متر للكودرون. من هنا للجامعة كاينه تقريبا 1 الكيلومتر. الارض كما كتشوفوا خوتي هي هذه، غنديروا واحد الجولة فيها. منطقة مأمنه، كاينين السكان هنايا دايرين بينا. كما قلت لكم اخوتي كتوفر على 300 شجرة ديال الزيتون. الزيتون راه بدا كيدير الغلة ديالو. الجيران كما كتشوفوها هما، كاينين الجيران هنا، كاينين الجيران هنايا. منطقة مأمنه، والارض التربة ديالها رمليه. كما قلت لكم الفرشة المائية في هذه المنطقة راه كاينه ممتازة. هنا اخوتي حنا دابا راه في الوسط تقريبا ديال الارض، اشجار ديال الزيتون تبارك الله راه فوق الوقفة ديالي عاليين. هاد الاشجار تبارك الله راه مثمرة. دابا هو راه بدا كيدير عاوتاني النوار. الوريقات ديال هاد الارض اخوتي ملكية عدليه جديدة، زائد الشهادة الادارية، زائد الكروكي. وكما قلت لكم الجيران راه دايرة بالجيران من جميع النواحي، كاينين الجيران عاوتاني حتى من هاد الجهة من هنايا. نذكركم بالمساحه ديالها 2.5 هكتار، قريبه للكودرون، يعني 150 متر على الكودرون، وقريبه لجماعة سيدي علال المصدر في هذا الاتجاه هذا، كاينه 1 الكيلومتر من هنا للجماعة. الارض رمليه، عمود ديال الكهرباء فيها، الماء ديال l'ONEP قريب ليها، تبارك الله كبيرة، فيها العرض وفيها الطول. كتبعد على مدينة تيفلت تقريبا ب 16 كيلومتر، والخميسات تقريبا 8 كيلومتر. التربة ديالها كما قلت لكم رمليه، يعني صالحه للفلاحه. المهم كما كتشوفوا اخوتي عندها واحد الاطلاله جميلة تبارك الله، ودايره بالجيران من النواحي كاملة اللهم بارك، ومسيجه بالكامل بهذاك الشوك ديال الصبار. المساحة ديالها اخوتي كبيرة صراحة، ما قدرتش نسالها كاملة، كتبغي شوية الوقت. المهم انا درت لكم غير اشهار، اللي مهتم بهاد الارض هادي يجي لعندي ولا يتواصل معايا في الهاتف، غنخلي لكم في الشاشة ولا في اول تعليق. الاستفسار ولا اي حاجة مرحبا بكم والف مرحبا. اللي بغى يجي حتى لهنايا ويشوف يجي مرحبا به، وما يكون غير الخير. بالنسبة للثمن ديالها كيطلب مولاها 80 مليون وقابله للتفاوض. وتبارك الله راه مساحة كبيرة هذه، الناس العشاق المساحات الكبيرة، 2.5 هكتار راه ما ساهلاش، راه تبارك الله اللهم بارك. وكما الناس كاين اللي كيقلبوا على الزيتون بزاف، هذه راه تبارك الله كلها شجر الزيتون، 300 شجرة تبارك الله، راه الخير والبركة. مازال كل قاع شي شوية ديال التهلو هاد الزيتون هذا ويتزبر ويتقاد ويتسقى، راه يكون احسن من هكايا. كما كتشوفوا المساحة راه هي هذه، راه الجيران فين كاينين. انا نزومي لكم شي شوية. وكما قلت لكم اخوتي للمزيد من المعلومات اتصلوا بيا، راه كنجاوب على الاتصالات في اي وقت. مرحبا بكم والف مرحبا. كما قلت لكم الماء ديال l'ONEP راه واصل عند هاد الجار هذا وهنايا، وتما نيت فين كاين الكودرون. ارض اخوتي راه كتشكر راسها، ما نحتاجش انني نشكرها لكم. اللي مهتم يجي مرحبا به وما يكون غير خير ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو ديالنا اخوتي، نتمنى من الله نكونوا خفاف ظراف على قلوبكم. غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم.